قصة حياة مارتن لوثر كينغ الابن مشروحة في دقيقة واحدة. ولد مارتن لوثر كينغ الابن عام 1929 في أتلانتا المنقسمة عنصرياً لعائلة واعظ. رغم العنصرية، حقق نجاحاً أكاديمياً باهراً، وحصل على درجة الدكتوراه في سن 25. في الخمسينيات قاد مقاطعة حافلات مونتغومري التي استمرت 381 يوماً، مما أطلق حركة الحقوق المدنية. واجه تهديدات بالقتل ومراقبة من مكتب التحقيقات الفيدرالي، لكنه لم يتراجع. في عام 1963 ألقى خطاب "لدي حلم" الشهير في واشنطن أمام 4 مليون شخص. أصبح أصغر حائز على جائزة نوبل للسلام في 35، وسع مهمته لمحاربة الفقر والحرب. في عام 1968 اغتيل في منفيس وهو يدعم عمال النظافة المضربين. قصة كينغ تثبت أن الحب يقهر الكراهية، والشجاعة الأخلاقية تغير العالم.